مرحبا، لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. الله سبحانه وتعالى عزيز عليه الروح، فضحكم في 24 ساعه. ندخلوا في الموضوع تاع هادشي اللي وقع في المغرب ديال هاد السائحات الدنماركيه، وحنا تاع الزحار الشعب الدنماركي والنرويجي بانه حنا مغاربه، الشعب الكرام والشعب الجود والشعب المحبه، ونحن مغاربه وليس بارهابيين. الشيء اللي وقع تيوقع في اي بلاد. هذا المشكل اللي وقع ماشي نتاع الناس هذيك المنطقه. هادشي اللي وقع هذه خطه مدروسه، وهاد الخطه مدروسه بانهم باش يضربوا المغرب وباش يبينوا انه هاد الناس اللي تيقولوك هما مسلمين. فهاد الرساله اللي بغيت نوصل، الاسلام تيتبرأ من هاد الناس. الرسول صلى الله عليه وسلم، الرسول الله صلى الله عليه وسلم لو كان كل واحد ما بغاش يدخل الاسلام يقتلوه كره كاع ما وصل الرساله. الرسول صلى الله عليه وسلم راه عمو كان كافر، لو كان الرسول صلى الله عليه وسلم كاع اللي كافر خصنا نقتلوه كره قتل عمو، كره قتل كاع بزاف د الناس. عمر بن الخطاب رضي الله عنه امير المؤمنين، كان جا باش يقتل الرسول صلى الله عليه وسلم ومن بعد ولا امير المؤمنين. اذا ما فهمتش هاد الناس اللي هما تيشدوا الدين بالمقلوب وتيشارجيوهم وتيعمروهم. خوتي راه الدين ديالنا دين التسامح ودين المحبه والدين الجار على الجار، والدين هو ليس الدين ديالنا هو الله اكبر فين غادي جاي الجامع داير اللحيه فيها شبر متر، غادي الجامع جاي لبس كاندوره دير المسك دير هذا دير عود النوا. هذاك راه ماشي دين. هذاك شي الصلاه عليك، الصلاه فرض بينك وبين الله، الصلاة هي اتصال بينك وبين الله، واحد الأمانة تتأديها. ولكن أحب الأعمال إلى الله هو الأخلاق، لأن الله سبحانه وتعالى لما جا باش يوصف سيدنا محمد اللي كان رجل تيصلي حتى رجلو تتنفخ، اللي الرسول صلى الله عليه وسلم كان أجمل من القمر، اللي الرسول صلى الله عليه وسلم كان تيحارب 3 ديال الصحابة وتيغلبهم، وما أدراك ما عمر وعلي وحمزة، تيغلبهم تيغلبهم كان صحيح. ولكن لما الرسول ربي بغى يوصف سيدنا محمد قال له انك لعلى خلق عظيم. الاخلاق هي كل شيء. وباش تشد انت واحد السيف او جنويه وتذبح واحد وتقول انا الله اكبر، لو كنتو على حق، لو كنتو على حق، الله سبحانه وتعالى غادي يحفظكم وغادي ينصركم. الله سبحانه وتعالى عزيز عليه الروح، فضحكم في 24 ساعه. اذا سبحان الله ما عرفتش علاش هاد المزالط اللي شادين الدين بالمقلوب هو وحده منهم، واحد من هادو اللي قتل مرته قالت له راه جالس لا خدمه لا ردمه، ونسيتي بانه راه العمل عباده. خوتي راه حاولوا ما لقى كل ساعه جاي الجامع، فين غادي الجامع، فين جاي الجامع، الله اكبر. فعلا الصلاه في وقتها شيء جميل. الصلاة هو اتصال بينك وبين الله، الصلاة هي تسريح النفس، تكون عندك تواصل. ولكن صداقة، التعامل، الأخلاق الإنسانية حتى هي راه زوينة. كيفاش واحد تيخرج عنده اللحية فيها شبر متر. أنا مثلا ماشي ضد صحاب اللحية اللي تيدير اللحية، عندي بزاف ديال الأصدقاء ديالي عندهم اللحية أطيب خلق الله. تنهضر على هذاك اللي تيمشي وتيدخل المرجان او شي بلاصه وتيبدا يشد الميكات ديال دانونات والعصير ويخرج وما تيرحمش. اللي كل عام خصو يمشي للعمره، اللي كل عام خصو الزرود كيفاش هو دارو عامره بالخير وجارو مسكين ما عنده ما ياكل وتيقول لك انا راه مسلم. فين انت مسلم اخويا؟ الاسلام ما تيتبرأ منك. الاسلام دين معامله وسلوك. ولو هذيك مولات الحجاب مولات الخمار اميره باخلاقي، اميره بهذه، ان الله لا ينظر الى اجسامكم ولا اوجهكم، ان الله ينظر الى قلوبكم. وتنعرف واحد السيده كاينه في هولندا في لوتردام دايره الحجاب. اش نقول لك، واحد غايه من الجمال ونعم الانسان. تتمشي خرجت من خدمتها تتمشي لعند هذوك الناس كبار تتغسلهم، تتمشي كل ليله الجمعه تتشطب الجامع وتغسل الطواليطه ديال الجامع، باعت ذهبها وصدقاته في سبيل الله، باعت حوايجها كلشي في سبيل الله، دايره الدره. وتنعرف واحد المجموعه في اونفيرس دايرين الدره، اذا ضحكوا تيفرحوا تيصدقوا تيسافروا تيمشيو للعمره. وكاينين شي وحدين اخويا دايرين الخمار، لا اله الا الله، ليس لهم علاقه بالاسلام وليس لهم علاقه بالدين. وهذوك صحاب اللحي تيشحمهم راه اللي مشى صلى راه هو اللي دخل الجنه. واخويا انت يا في دارك، انت في دارك اخويا العزيز،
وتطيب وجارك ما عنده ما ياكل، ونسيتي بان الرسول صلى الله عليه وسلم وصى على الجار، نسيتي بان الله سبحانه وتعالى قال ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. وكاينين صحاب اللحيه اخويا اللي عندهم اللحي ما شاء الله عليهم بالاخلاق والاداب وسخيين ويتعاملوا ويضحك معاك بحال الشيخ رضوان. الشيخ رضوان هو داير اللحيه وتيصلي وراجل مؤمن والله يعمرها دار وتضحك معاه وربي يعطيه القبول لانه انسان طيب. الشيخ رضوان عطى صوره زوينه على اصحاب اللحيه وعطى صوره على الشيوخ وعطى صوره زوينه على الاسلام. انا عزيز عليا الشيخ رضوان وعزيز عليا بزاف ديال الشيوخ. اذا خوتي اللي تيبقى يعمر لكم راسكم لو هذا يهودي قتلوه، لا، الرسول صلى الله عليه وسلم باع وشرى مع اليهود، الرسول صلى الله عليه وسلم باع وشرى مع النصارى، الرسول صلى الله عليه وسلم تعامل مع كل شيء. واحد السيد هنايا في باريس راه دخل شحال من واحد هنا في باريس نعرفو كان متزوج وحده مسيحيه وفي الاخير دخلت الاسلام. ما دخلهاش بالعنف، دخلها بالاخلاق ديالو وبالتعامل ديالو بالطيبوبه. والحمد لله الشعب المغربي الشعب الكرم والشعب الجود والشعب المحبه، ونحن مغاربه وليس بارهابيين. حنا مغاربه الشعب الكرم والشعب الجود. واي واحد تنوصل للجزائريين انه شي وحدين دابا من الجزائر ماشي هما جزائريين، هذوك الانفصاليين وهذوك اعداء تيديروا بوست بانه حنا جزائريين كون ماتوا هذوك المغاربه كون راه تحاربنا مع المغرب. حاج الجزائريين شعب طيب، شعب تيحبنا وتنحبوه. وكاين واحد المصري اللي هو بغيت نرد عليه اللي البارح هز واحد الفيديو راه وصل عنده شي 2 مليون واستهزأ بينا وقال لك المغاربه قتاله. فما كاين اللي قتال قد الرئيس ديالكم، الرئيس ديالكم هو القتال، الرئيس ديالكم هو اللي قتل مليون واحد ودار انقلاب عليه. حنايا الشعب ما تنقلبوش على الملك ديالنا او على شي واحد، فانتوما الشعب انقلاب. لانه نتوما البارح التعليقات ديالكم كلكم تسبونا وتتعايرونا، فحنا الشعب المغاربه الحمد لله الشعب واعر واعر عليكم، نغلبوكم في الكره، نغلبوكم في الرياضه، تنغلبوكم في اي حاجه. اذا باش تمشي تكتب على هاد الناس سير كتب على الرئيس ديالكم اللي صلى بدون سجود، سير كتب على الرئيس ديالكم اللي دار عليكم انقلاب وقتلكم دقدقكم ما قدرش تهضروا. اما حنا الحمد لله والشعب واخا وقع في المغرب هادشي ما وقعش قتيله ما وقعش. انا الشعب المغربي ربما يختلف مع اي واحد ولكن تبقاو دائما مصلحه البلاد ديالنا. والدليل انه الصفحات الكبرى انه كنا وقفنا وقفه رجوليه باش يتشدوا هذا الشيء هذا. الله يديم ما خلق، اللهم امين خويا ريان. وتنتحيي هذا الشاب اللي شد هاد المجرمين هاد كان اللي بائع الماء واللي تيعرف هاد بائع الماء انا قادر باش نعاونو نديروا له مشروع ونهضروا مع السي الوالي ديال مراكش والعامل بانه يعطينا بلاصه في هذيك البلاصه في مراكش، وان شاء الله نديروا له كيوسك تمايا ويولي بيع قانوني ما كاينش اللي يجري عليه. اذا اللي تيعرف هذاك الولد في مراكش يدوز يعطيني رقم التليفون ديالو او يدوز الخاص، فانا قادر نساعدوه ونديروا له مشروع بالموافقه ديال السلطات ونساعدوه ماديا ومعنويا ويدير كيوسك. حسن تحيه ليك حسن. الحمد لله حسن الله يسهل عليك حبيبي. اذا اخوتي العزاز كاملين دائما حنايا ولاد البلاد وتنبقاو وتنتاسفوا على هذا الشيء اللي وقع وحنا مغاربه وبرجوله. ولكن نقول لكم واحد الحاجه ثقوا بيا، فهذا الشيء اللي وقع هاد المجرمين الارهابيين راه كاينين بزاف في البلاد عندنا، كاينين بزاف اخوتي. عندك شحال من المغرب ما عندوش اعداء، عنده اعداء. لو كون ما كانش الملك اللي تيقول لي الزروه اللي ما تقولش عاش الملك، شيكو ما كانش الملك وراه تشوف هاد القتله هذه اللي داروا هادشي والله تتشوفوا في كل دقيقه وفي كل ثانيه. عندك تكون غلط بام تيقول لي ما تقولش عاش الملك واش الملك، راكم ما كانش الملك وراه شي تيقتل شي. راه ولاد الحرام في عائلهم هاد الارهابيين تيتسناو غير الفرصه فين يستغلوا بداو شي تيقطع شي. اذا بالله عليك انت عندك وليداتك هذاك واحد فيهم اللي قتل اختو قالت لك اختو خرجت بلا بوجهها احمر تتهضر بعد انا كان هذاك خويا كون حيدتو من الحاله المدنيه قالت لهم لا خويا حنين وخويا تيشوفني مريض تيعاونني وخويا تيدير وخويا تيفعل. انت يا خوك بقى فيك الحال وهذيك الناس مسكينه تيذبحها بهذيك الطريقه ما عندهاش خوتها وما عندهاش والديها. اما كي نشوف راه اللي بغى يدير الخير وبغى الجنه هو يدخل الفرحه في قلوب الناس ويصلي الصلوات الخمسه بحاله ويخرج من الجامع. ما كاين لا اعتكاف ولا والو. لا بغيتي تجاهد سير جاهد في والديك، لا بغيتي تجاهد شي جاهد في القران في داركم. والمساجد خصنا نمشيو نصليو فيهم لله رب العالمين ونطلبوا الله. وشديتوا الدين بالمقلوب. تنتمنى من خوتنا الجزائريين او خوتنا التونسيين، انا عزاز عليا التونسيين والجزائريين، ولكن واحد المصريين راه هجموا علينا في واحد لاباج وكتبوا بان الشعب المغربي قتال. فما كاينش اللي قتال قد الرئيس ديالكم. الرئيس ديالكم هو القتال.
الرئيس ديالكم هو اللي داز على الناس بالكاميونات الراس ديالهم. فنحن الشعب المغربي الحمد لله حنين، رغم اختلاف بزاف د الحوايج نبقاو الله الوطن الملك، وعندنا ملك ديالنا طيب ماشي قتال. واخا وقع داك الشيء في الحسيمه، والحمد لله حسيمه بلادنا وخوتنا وعزاز، ما ناضش قرطاس ولا شي تيقتل شي، اختلفنا وغادي تصلح الوطن ديالنا وضد الفاسدين. الله الوطن الملك. وهو صاحبي نور الدين، هو صاحبي نور الدين، هو عنده اللحيه، هو عنده اللحيه وشو عنده طابع الصلاه، تيصدق مسكين، تيعاون في سبيل الله، تيفرح الناس، تيساعدني باش نخدم الناس هنا في باري اللي ما عندهمش وريقات. هذا هو اللي تنسميه داير السنه. هو صاحبي داير اللحيه ولكن ما تيعرفش شي حاجه شنو هي الاعتكاف. تيقول لي تمشي نصلي ولكن عزيز عليه الخير، تنقول له يلا نديرو خير تيقول لك يلاه. شي كلمه لهاد الناس اللي شادين الدين من المقلوب اخويا نور الدين. الله يهديهم ويرد بهم ويسهل على كل واش واحد. الرسول صلى الله عليه وسلم وصانا باش نقتلوا واش يقتل شي؟ لا ما خصكش تقتل، لا. شنو شي كلمه اللي بغيتي تقول؟ الله يجعل ربي يرد بهم ان شاء الله ويهديهم. الشعب المغربي حنا الشعب كرم ولا ماشي الشعب الكرم؟ الشعب الكرام وسط الشعب الجوده وكل شيء الحمد لله. جوده تنبيعوا اتاي. اخوتي العزاز تحيه لكم، الله الوطن الملك. وتنقول لكم انه اعطيوني عقلك، انا تنوصل رساله للناس اللي بعقلهم. تصور انه ما كاينش الملك، تصور الملك يقول لك انا ما بقيتش ملك البلاد. هذا الشيء تشوفوه كل دقيقه وكل ثانيه. راه كاينين بزاف من هذا النوع، هذا النوع كاينين منهم بزاف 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 الاف، ولكن ولاد الحرام ساكتين تيتسناو هي الفرصه. تصور عاوتاني كانوا غادي للاكادير باش يديروا محاوله ثانيه، شوفوا تيضربوا المناطق اللي هي السياحيه، ضربوا مراكش ولا اهل مراكش ولكن النواحي الله يعمرها دار، غادي للاكادير شويه يضربوا بلاصه، ولكن الله سبحانه وتعالى الروح عزيزه عليه وفضحكم انهم نتوما لا تمثلون الاسلام وحنا تنتبرؤوا منكم. فالاسلام دين معامله ودين سلوك ودين محبه. اختي امولات الحجاب، امولات اميره باخلاقي، راه ما تقوليش انا دايره الحجاب ما نسلمش على وحده لابسه الجين. ربما هذيك السيده راه تكون اطيب خلق الله وقلبها زوين، الله تيشوف القلوب ما تيشوفش شنو دايره. اخويا مول اللحيه راه ماشي قال الله قال الرسول دخلك الجنه. التعامل هذيك فلوس باش تمشي للعمره اعطيها لواحد الفقراء في رمضان، دخل السعاده في قلوب الناس. تعامل مع الجيران ديالك، اصحاب الرقيه، اصحاب الرقيه اللي شوهتونا نتوما عاوتاني باش ندوزو عاوتاني الرقيه. راه ما كاينش شي راقي اللي تيطلب الفلوس ليس راقي. انا تعرف صاحبي هنايا في باريس، صاحبي تيقول الجن نطير ولا نطير، قسما بالله تنكون جالس معاه لا تيشد الجن تيهضر معاه تيقول لك الزروالي انت فين تتفكر؟ تنقول له كي درت؟ تيقول لي تيعرفني انا شنو درت نهار كامل، تيقول لي شنو درتي وشنو درتي. وخدام مسكين بمليون و3000 درهم هنايا السميك لفرنسا. اذا بامكانه يصور 6 مليون 7 مليون هنا في باري، وتتعيط له شي وحده تيقول لها منين يكون عندي الوقت غادي نجي نرقاك في سبيل الله. وهذا الاصل ديالو من وجده وراقي. كما كان الواحد فيه الجن تيشد الجن تيهضر الجن وما تيرقاش. تيقول لي يوسف فلوس الرقيه اللي تيدير الرقيه وتيشد الفلوس، قال لي ليس راقي. قال لي كاع اللي تيرقي بالفلوس ليس راقي، لانه داروا بها تجاره. شوهتونا يا اصحاب الرقيه وجاو. انا عرفت بانه اصحاب الرقيه اكثر من عدد السكان ديال قطر. نهار اللي درت عليهم فيديو جاو هجموا عليا كاملين. فانا غادي نقول لكم ان شاء الله غادي نديروا واحد الرساله اللي غادي ما يبقاش هذاك الراقي في المغرب كاع الا ما مشيتوش بحالكم. اذا اللي عاود جا عندي شي راقي وقال لي الزروالي انت فعلت ترك، غادي نهز الكلام ديالو وغادي نحطو في لاباج وغادي نهجموا عليه هجوم. سيروا بحالكم، واللي تيرقي في سبيل الله مرحبا، انا تنحبو وتنموت عليه بحال الصديق ديالي هشام في مدينه مكناس. ما عندوش مسكين. دابا هذا الراقي هذا واحد صاحبي في مكناس ما عندوش، وراقي واحد النور عطيه الله، واحد الجمال ما شاء الله، واحد الجمال تتقول يا ربي نشوف فيه. ومسكين واحد النهار تلقيتو غادي بكريسه تيدير فيها حمص كامون وحق لا اله الا الله. واليوم الجمعه قلت له خويا بغيت نعاونك ندير لك مشروع، قال لي لا يوسف سير شوف واحد اخر اللي يستاهل ودير اللحيه. هذا هو شي واحد هشام واحد غزال، وكاين واحد صاحبه سميتو عادل، كاين واحد اخ عادل خالد العرش اللي خو تا هو في الشرطه واعرين. كاين واحد المجموعه دايرين اللحيه ما تسخاش تنوض بحداهم. الاخلاق والاداب وعزه النفس ومساكن عزيز عليهم الخير ووطنيين وملكيين، وتيقول لك هما ضروري نطيع امير البلاد ولي الامر. واحد داير اللحيه قرا الفاتحه جا تيقول لك نمشي نفجر. لا خويا
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله الا بالحق. وهذاك المسكين الذي تقتلوا بحال هذاك الشيء اللي وقع في اوتيل فرح في كازابلانكا. في خبارك الناس مساكن كان واحد السرباي تمايا مرض نفسانيا وتشتو، كان شاد البارتمان بالكريدي مسكين خرجاتو البنك الشعبي، تشتات له وليداتو، باقي حد الان مريض. علاش اخويا تقتل واحد انسان وربما الله سبحانه وتعالى قادر يهديه ويرجع احسن منك. والله سبحانه وتعالى هو اللي تيعلم شنو في القلوب. اذا اخوتي العزاز الله يرحم لكم الوالدين. هاد الناس اللي تيفكروا باش يديروا شي حاجه ولا يقتلوا الناس، راه هاد الشيء الدين راه ماشي هكا. الدين راه معامله وسلوك، الدين راه اخلاق. انتم شفتوا وليداتكم وشفتوا الجوج ديالكم، والديكم ساكن الان ابرياء، هذاك والدين قتلوا ابرياء. واحد دار واحد الفيديو بدا تيسب الوالدين ديالهم، الوالدين راه بعاد على هذا الشيء مساكن. راه الولد ملي تيكبر الاب كاع ما تيبقى يكذب، ما كذبش على الله. انا بقى فيا باين هذاك اللي قتل بقى فيا والزوجه ديالو ووليداتو صغار، لانه هذوك ابرياء ما داروا والو تيتبرؤوا منه. والدين راه معامله وسلوك. دائما وتقول الله يصاوب، اللهم امين. واللي بغى شوف، اللي بغى ربي سبحانه وتعالى يسهل عليه باش ندوزو من هذا الموضوع على حساب الرقيه، واللي بغى ربي يسهل عليه بالاستغفار. اي واحد بغى الحلم ديالو يتحقق يبدا يستغفر الله. عليك بالاستغفار. والاستغفار هو سبب باش يتحقق الحلم ديالك. واللي بغى الجن ما عمرو يدور به عليه بصلاه الفجر، واللي بغى النور الله وبغى القبول عليه بقيام الليل ورضا الوالدين. والله يحفظ لنا بلادنا من الفتن. وهذا الشيء اللي شفنا، هذاك الشيء اللي شفنا هذاك تيذبح، ربما انه الا فقدنا هذاك الملك في هذيك البلاد او فقدنا الملكيه في هذيك البلاد، كون على يقين اخوتي انه غادي يوقع هذاك الشيء كامل كل يوم وكل دقيقه. راه بزاف الناس غالطين واحد الغلط كبير. والملك انا ملكي وعاش الملك، ولكن ما عمرني نسعى لشي واحد ولا نحني راسي لشي واحد ولا نحس الكابا او ندير عاش الملك باش نتعدى على شي واحد. انا من الناس اللي تنقول عاش الملك في اصلاح الوطن، عاش الملك باش نخدم البلاد، عاش الملك وعندنا مستشفيات مدارس، عاش الملك باش نعاونوا الناس في الجبال. ولكن اخوتي الملك عزيز عليا وما نبيعوش بمال الدنيا وما نبيعش الوطن ديالي. وتحيه كبيره لي باج، كاع لي باج الفيسبوكيه. ما كاينش شي واحد اللي باع الماتش، ما كاينش شي واحد اللي تيجاو. كاينين الناس اللي جاو من طرف احزاب باش يشريو لي باج واش نعرفوهم، وما ما تباعوش مساكن. وتنتمنى انه بعض المرات ملي يحطوا واحد الاغنيه او يحطوا شي حاجه في لي باج ديالهم تعاطفوا معاهم، لانه هذيك الاغنيه راه تيدور معاه، وهذاك لي زادمين ديال لي باج راه ما عندهمش مساكن. هذاك اللي باش تعطيه هذا 400 درهم، هذا 300 درهم، هذا 200 درهم، تيديباني بها باش يدير الكونيكسيون باش انت يحط لك واحد الفيديو يضحكك او يساعدك. وكون ما كانش لي باج كاع ما يتشدوا هاد المجرمين، لانه لي باج تحط التصاور ديال الارهابيين، وهذاك اللي في مراكش عرفوهم بالتصاور ديالهم، فلي باج هما تيلعبوا دور كبير. وعاش الملك. كامل الله الوطن الملك. الله يحفظ لنا سيدنا والله يخليه لينا. والملك ديالنا راه عيان شويه، الله يتشافيه مسكين ومحتاج لينا. راه انت عندك 4 ديال الوليدات في الدار تيحمقوك، راه 40 مليون نسمه. تصور يكون عندك شعب اغشي هذا الشيء اللي شفتو تيقتل هذاك، راه عدد منهم كاينين في البلاد. كاين الجهل، ليس الاميه، الجهل، بنادم الجهل. تصور راه تركيا راه زادت القدام بالشعب ديالها، اوروبا راه زايد بالشعب ديالها، الدول المتقدمه راه ماشي الملك ولا الرئيس، راه الشعب ديالها. الملك الوحيد لانه خدام مسكين. وراه نتوما حنا المغرب راه الملك واخا خويا صراحه من بعد نطلعكم دابا نطلع حتى شي واحد غير باش ما نخرجش على الموضوع. توحشناك اخويا الله يحفظك اخويا توفيق. انا تنحب كل شيء، تنحب كاع ولاد الشعب وتنحب بلادي. والله العظيم لا تشوفوا انت شوفوا عيني، والله ما نعس مني شفت هذاك الفيديو، والله ما نعس وحق لا اله الا الله ما نعس ولا الشايه تحلات ليا. علاش؟ لانه راه بلادنا هذيك ووطننا وكبرنا فيه، واخا يكون لي كان تيبقى وطننا. ما عجبنيش الحال. انا ملي شفت هذاك الفيديو ندمت على حياتي اللي شفت هذاك الفيديو. بقى فيا الحال وبقات فيا مسكينه تقول ايوا تيبرك عليها حشومه وعيب. ما وهنايا دابا تيعايروني، والله الا تيعايروني الانفصالين تيقولوا على الشعب قتال، الشعب هذا ما خلاولياش هنا، ما عرف علاش يجيو عندي انا، ما خلاوليش بالسبانه الشعب قتال. ملي داروا على داك الراقي ما خلاوليش مغاربه فاسدات. والله انا تناكل العصا بزاف وتا واحد ما تيحس بيا، لانني وطني وعارف اني ولد البلاد وعارف اني مغربي. هذاك الفيديو ضرني بزاف، وراه من وجهي راه يبان انا عيان وما عجبنيش بزاف. ما والله البارح والبارح ما نعس. البارح انا ناعس تنتخيل هذيك البنت غادي تخرج ليا كل ساعه نحل عينيا، ما عرفتش علاش درتها في بالي وهكاك بقات في المور. ما نعش ما شاتش الناس حشومه. وزيدون هذيك السيده مسكينه بريئه، خليها كل واحد دينه، كل واحد الدين ديالو.
خويا عليك بنفسك، صلحي راسك، ديها في راسك. واش نتايا ما صلحتي تا راسك عاد تقتل واحد اخر؟ حشومه، هذا ليس دين والله العظيم. اذا اخوتي تحيه لكم كاملين، واحد واحد، والله يحفظنا الله الوطن الملك. خليك تاج فوق راس، الله يخلينا تاج فوق راسنا. اختي مريم ما راهم ما عرفتي اختي، الا ما كانش الملك الله يحفظه، الملك راه هز علينا بزاف والله العظيم، الا هز علينا بزاف. شحال قدو مسكين، شحال قدو من الشفاره، شحال قدو من القماره. اعداء، كاينين اعداء الوطن وكاينين ارهابيين وكاينين الشفاره مجموعين فيهم اكثر من هكا. فهمتي؟ هو مسكين في الخطبه ديال البرنامج العيا ما يخطب، تهلاو في الشعب، ديروا للشعب، عطيو للشعب، وسالوا الخطبه مشاو سرقوا الحلوى. واش الملك مسكين شحال قدو؟ شحال واحد ملك تيجي لباريس يتسارى، ماشي تسارى، تيجي يتعالج. باش نجيكم من الاخر، مسكين تيجي يتعالج هنا في باريس، لانه هو ما تيثيقش في هذوك اللي تمايا، هو ما عندوش الثقه. هو قال انا ما تيثقش فيكم، عاد الشعب يثيق. وتيجي واحد تيطلب سيدنا تيقول له عندي ورقه اداريه. اذا حشومه وعيب. اذا هذه واحد المفاجاه ما بغيتش نقولها، ولكن من تشكروني تحبوني نقولها. اذا غادي نحلوا واحد الجمعيه الملكيه للمغاربه الداخل والخارج، اللي غادي تساعد بزاف ديال المغاربه اللي باغيين يديروا مشاريع في البلاد. الحمد لله راه مشينا بموافقه القنصليه وبموافقه السفير الذي نتلاقى ان شاء الله، وغادي تكون ملكيه. اي واحد بغى يدير مشروع من الجاليه المغربيه في البلاد غادي نهودوا معاه وغادي نساعدوه وغادي نعاونوه بزيرو درهم ولا للرشوه. واللي طاح في الشبكه يتشوى تحت شعار الله الوطن من الملك. اذا الوقت خصنا نديروا يد في يد باش نحاربوا الفاسدين، نحاربوا هذيك البرلمانيين الفاسدين، وتنحي تحيه للبرلمانيين الشرفاء، ونحاربوا هذيك الوزراء الفاسدين، وتحيه للوزراء الله يعمرها دار. ورساله لرئيس الحكومه، طفي الضوء شعل الضوء. فانت نتمنى انك تمشي بحالك، وتنتمنى من المغاربه انهم ما يعاودش يصوتوا على حتى شي حزب. إذا بغينا حاجه، بغينا انه الشعب يرجع كما كان، الملك هو اللي يدير الوزراء، هو اللي يعين الاحزاب، شكون الرئيس شكون الوزير. لانه الملك ملي كان خدام كان يطلع للجبال، يصدم في الغيص، يمشي عند الناس. اول ملك تيبوس شي واحد في راسو، تيبوس المعاق الله يشافيه، تيبوس له يدو راسو، هو ملك المغرب. اول ملك في التاريخ العالم تيتسارى بلا كاردكور هو محمد السادس. اول ملك تيتسارى تيتلاقى واحد وتيعطيه دار وكريمه وتيفرش له هو الملك. اذا نتوما ما تشوفوش شنو تيدير الملك. لا اخويا محمد اسمح لي، مع الملك ما عمرو يكون في هذا، ما غاديش نبلوكيك، غادي نخليك اخويا العزيز. ولكن باش تقول في الملك هذا الشيء هذا لا، كون ما كانش الملك وراه جاو يذبحوك بحال الطريقه اللي داروا هذا الشيء يديروها انت يا اخويا العزيز. وانا راني ملكي ووطني، ما نسمحلكش تقول في الملك ديالي في هذه الطريقه هذه. ولكن نخليك، فان لم تستحي فالمشي، انت تهضر في ولي الامر ديالك بحال تهضر في باك وامك. ولكن تنقول لك لو كون ما كانش الملك راه لا اله الا الله محمد رسول الله. داك السيد راه هز علينا واحد الصاد كبير. وعاش الشعب، اكيد عاش الشعب المغربي. انا عزيز عليا ولاد الشعب، وانا ولد الشعب، انا راه ولد حومه شعبيه. الله الوطن الملك الشعب، ما كاينش شي حاجه واحده اخرى. وعزيز عليا الناس ديال الداخليه، ما نكذبش عليه، انه شكون يهز البلاد هما الملك والداخليه. اما باش تقول لي الاحزاب ما كل واحد يضرب على راسو ولا يوصل واحد الحاجه ديالو. السلام عليكم. اذا اخوتي غادي ان شاء الله غادي نبداو لي لايف ديال الزواج هنا في باري، وغادي نعاونوا الناس ان شاء الله، والله يفرح عليك. ما هز عليك والو السيمو، اتق الله. طن سمعتها جوج، زيد ثلاثة، واز عليك 3 ضربات، 4 ضربات، زيد 4 ضربات اللي هز عليك هذاك السيد. الله الوطن الملك، الزروه اللي بغيناك ضروري ان شاء الله، ضروري. الحموشي خونا وحبيبنا وولد الشعب. حموشي عنده صفحه خاصه بالفيسبوك، تيتجاوب في البلاصه. حموشي ماشي انا اللي تنقولها، حموشي عطيتو احسن شخصيه في 2018. علاش؟ واعر الحموشي واحد الانسان ظريف، ما عمرنا شفناه من غير فوق تيكون خدام. وتنتمنى من السي الحموشي واحد الرساله كما جبتي، انه يستدعي هذاك هشام، هذاك الشرطي المشهور، وعفى الله عما سلف. وحنا تعرفوا الحموشي انسان ظريف، انسان كريم متواضع ومحبوب وعزيز علينا، ونموتوا معاه السي الحموشي. تنتمنى انه يستدعى هذاك هشام. وتا هشام راه واحد الولد رياضي ومازال صغير ويتعامل معاه، وعفى الله عما سلف. والسي الحموشي راه قلب كبير والله متسامح، وانت راك ولد الناس
والله يفرحك. وديما السي الحموشي لانه انسان اللي خدام ليل ونهار. انت ناعس وما خدامين، وانا عزاز عليا الحموشي وعزاز عليا الناس ديال الدار ديال الدرك، وعزاز عليا الامن الوطني، وبالخاص الناس ديال الامن الوطني حقاشكم ما كانوش. لان مؤخرا نشوف تيفي وشي وزاره وبرنامج اللي نجمعوا عليا كاملين، ومنهم واحد من القفص اتهام هذاك الشيء تجمعوا عليا كاملين باش يديروا لي الصابونه. ولكن الشرفاء ديال السي الحموشي ووكيل الملك والوكلاء والقضاء تعزيز عليهم الحق، وعزيز عليهم اي واحد تيحب الملك. وقلت لكم راه ما تقدوش عليا، لان يوسف الزروالي بزاف ناس حاقرينو وتعرفوا، ولكن شكون مورايا على عرفت شكون مورايا راسك يضرك. قلت لك مورايا الناس ملاكين ديال بصح، والناس ديال الفلوس ديال بصح، واللي تيحبوا الوطن ديال بصح. انا ماشي بهذاك النوع لو وقعت لي شي حاجه غدا امي تخرج عاونوا ولدي ما تشوفوش امي كاع. اذا ما عمرها توقع لي شي حاجه. علاش؟ لان هي معايا ملك الملوك، معايا الله سبحانه وتعالى، وكاع اللي تيجري في الخير عم ربي ما يحشمو ولا يوقع له شي حاجه. ودابا اول واحد في تاريخ المغرب اللي عنده صفحه اللي وقف ضد شوف تيفي هو يوسف الزروالي. ما بقاش يصوروا البنات في الرومبوانات، ولا رجعوا رجع. والمحكمه بيناتنا، وغادي نشد البراءه ديالي امام المحكمه بانهم قالوا لهم بان سبوني سبيتوني سبيتكم، والتعادل. وانا الناس ديال الامن الوطني نحطهم فوق راسي، انهم تيحبوني وانا كذلك تنحبهم، هما قدروني وتيشجعوني وانا تنشجعهم. اللي تيقدرني تنقدرو، واللي تيشجعني تنشجعو. يوسف بركه درات وحشناكم، راه شي شهر ونص ما درناش اللايف. والله حموشي على حموش محبوب خويا يوسف، محبوب خويا يوسف الله يحفظك. عاش الملك. شكرا خويا انس. دوزو من هنا. الله الوطن الحريه، الله الوطن الحريه، وزيد حدا الملك تجيك زوينه. خويا يوسف محتاج مساعده ان شاء الله. خويا يوسف يلا خوتي نخليكم الف والسميه، وحنا مغاربه وليس بارهابيين. صاحبي قال لي المغرب الجوده. الله يحفظكم. وشوف راه الدين بابتسامه. بحال دابا سمعت وحده قالت له ما تيخلينيش نخرج. راه بعدا اول حاجه ما كانش الثقه في الزواج، راه ماشي صحاب اللحي. راه تنعرف بزاف الناس اللي مزوجين وتيسافروا وتيضحكوا. اللحيه راه هي سنه، انا ما كرهش ندير اللحيه لان السنه الرسول صلى الله عليه وسلم. وماشي صحاب اللحي كامل قتاله، كاينين صحاب اللحي الله يعمر بهم. انا تنقول لك عندي اصدقاء ديالي عندي اللحيه هنا في باري تنحبهم، ولكن كاينين شي وحدين معقدين. اللي ما تيصليش ما نهضرش معاه، اللي ما تيصليش ما ناكلش معاه. ما فكر اخويا هذا الرسول ديالكم اللي قال لكم هكا. حنا الرسول ديالنا سيدنا محمد كان انسان متواضع وتيحب كل شيء وتيتعامل مع كل شيء، وحنون وكريم وتتعاطف وذو اخلاق جميله، ووصانا باش نتعاملوا مع اليهود ومع النصارى ومع كل شيء. ها اللهم صل وسلم وبارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. والله يعاونكم، وان شاء الله نقدروا نهار السبت نديروا واحد اللايف. ومرحبا بالجميع هذيك الساعه، واللي تيحبنا الله يحبه والله ينصره، واللي تيكرهنا حتى هو الله يسهل عليه ويفرحه. انا والله ما تنكره شي واحد. اللي في قلبه شي حاجه الله يحقها له في هذا النهار الجمعه. اللي في قلبه شي حاجه الله يحقها له في هذا النهار الجمعه. والتحيه للجاليه المغربيه. وان شاء الله هذه الجمعيه اللي نحل ان شاء الله غادي تحل في اقارب، غادي تكون جمعيه ملكيه. اول مواطن مغربي في اوروبا غادي يحل جمعيه ملكيه للمغاربه داخل الوطن خارج الوطن. اللي اي واحد بغى يدير مشروع في البلاد ما كاين لا مقدم غادي يهضر معاك ولا قايد ولا عامل ولا والي. المشروع ديالك خصك ديرو بانه حنا بغينا نجيبوا الناس اللي يديروا مشاريع ويعاونوا البلاد. اذا هذاك السيد غادي نوقف معاه، ولكن بشرط انه يخدم لنا ولاد البلاد، ما يخدمش شي واحد، يخدم لنا ولاد البلاد. اذا الله يعاونكم اخوتي والله يفرحكم والله يسعدكم. ودائما شعارنا الله الوطن الملك، كره من كره واحب من احب. يعيش محمد السادس والله يحفظ جميع المسلمين.